ماليزيا كل شيء فيها غالي. إذا ما كنت تعرف التطبيقات يعني راح تتغلب بالمواصلات والتنقلات داخل كوالالمبور. من التطبيقات الموجودة في ماليزيا تطبيق جراب مثل أوبر، و طبعا الأسعار غير ثابتة بالتطبيق هذا، بوقت الزحمة ترتفع الأسعار، وعند يعني ما في ازدحام راح تكون أسعار مناسبة. يعني ممكن من الموقع اللي أنا فيه من كامابونج إلى KCCL راح يكون 10 رينجت. طبعا يلاحظ من ناحية السكن، يعني هو أهم شيء أول ما تصل ماليزيا راح توفر سكن. يعني إذا وفرت سكن تعتبر نفسك استقريت وراح تعيش حياتك الطبيعية. أما إذا تغلبت في السكن راح يعني تكون تحت ضغط عصبي ما بين الفنادق والبحث، وراح تكون يعني ما نقول نصب، يعني في الايجنت او السماسرة هم المشكلة هنا، هم المشكلة. السكن متوفر ولكن الايجنت يبغى هو يكسب بعد، يا يرفع لك التأمين ولها قصة تأمين، او انه يرفع لك الإيجار الشهري. على سبيل المثال أنا أول ما جيت بحثت لقيت لي ايجنت طبعا صيني، وقلت له أنا أبغى 5 شهور. يعني تصور وتخيل إنه قبل ما نسكن طلب 35 ورقة دولار، يعني 3500 من ضمنها إيجار شهري 4000 رينجت وتأمين 8000 و2000 تأمين على الأساس، يعني عجيب على الأساس. فنرجع لنقطة التأمين مدام انك انت جاي سياحة، لا تتخيل انك يعني مثلا بكرة تبي تطلع تلقى التأمين جاهز، لا، ممكن يقعد 14 يوم، خاصة اذا كنت جاي سياحة 3 شهور وانت حاجز يعني السكن لمدة 3 شهور. يعني تفكر نفسك انك تطلع من الشقة للمطار، لا، راح تواجه مشكلة استعادة التأمين. استعادة التأمين قلت لك ممكن 14 يوم. فأنت تكون تحت خيارين، يا انك تخسر التأمين او تخسر رحلتك. فأنا أحذر أن تلقى شقة بعيدة ويكون تأمينها 1000 رينجت يعني، ويكون تعاملك مع مالك المباشر يكون أفضل. ليه؟ لأنه ما في لا سمسار ايجنت، ورايح تاخذ تأمينك ويطلع الطيارة مباشرة. أما إذا دخلت بلعبة السماسرة صدقني صعب إنك ترجع التأمين. وهذه حلقتنا اليوم عن مشكلة السكن في ماليزيا. السلام عليكم، ونرجو منكم الاشتراك، تفعيل زر الجرس، ودعمونا باللايكات. الله يستر عليكم، ودعمونا باللايكات. يلا، السلام عليكم.